مش عارف. بس لعلمك مش انت لوحدك اللي مش عارف، احنا كلنا مش عارفين. احنا عاملين زي ما نكون بنلف في ساقيه، لا احنا عارفين مين اللي مغمينا ولا احنا فاهمين احنا بنلف ليه. يعني في مكاننا بقى ولا استنى حد يقول لنا، ولا شيل الغمامه اللي علينا دي؟ مرفت اتغيرت قوي يا شيفا، ما كانتش كده اول ما اتجوزنا. حتى الدواء اللي كنت باخده ما بقتش تسألني اذا كنت باخده ولا لا، مع ان انا والله العظيم متأكد انها بتحبني. وكرم اخويا كمان يا فوزي، بيسرق شقايا وتعب عين عينك. اقعد الف وابرم على رجليا طول النهار، ابيع واشتري واحصل في اقساط، في الاخر يجي يقولك بنخسر. شفت الفجر يا اخي؟ وفي الاخر لما يديني فلوس حسسني انها صدقه. صدقه يا فوزي، انا تعبت. تعبت يا فوزي. كان نفسها تطلع طلعه اسكندريه انا وهي والعيال، يعني ان شاء الله يوم بطوله. طب ما تبسطها يا جدع، حاول تبسطهم ولو ليوم واحد، بس اوعى تحسسهم انها صدقه. ابسطها يا فوزي، كلها بتروح تمن يا فوزي.